خوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير، وترحبوا بالناس اللي تحقوا بالقناه جداد. كنشكركم على الدعم وعلى لي لايك اخوتي. وبالنسبه للكانتي ديال اليوم، راه جرينا ب 3-11. سي دوماج ما جاتناش 3-11، واللعبه اللي لعبناها هي هادي كيف تنشوفوا مجموعين. راه لا باز اللي حطيتها هي اللي باش نجر 11 3 10 5 اكس، والحنا 13 والجوج والكاطورز دوكا اللور. اليوم اللي بغينا نلعبو الربعة قلبنا الطريز. علاش؟ على لي كومونتير الناقصين اللي تيبرزو بنادم. اليوم اللي غادي نشدوهم راه طلقناهم كيف تشوفوا معايا خوتي. كانت البارحة حطيت لكم 3 11 5 10 7 والربعة حيدنا رديناه 9 والجوج والسيس هنا. ها هو كامل هنا. ها هو صدقنا قاتلين عيودان ولاعبين عيودان ما عندناش لاعبين هما. ها السيس حطو لكم، قلت لكم باز، ها هو كاتب لكم ليه باز. والربعة كنت حاطو حيدتو. ها السبعة ضربت عليه. ها العشرة ها هو. ها الخمسة. لا ريفيرا جات فيها 7 5 4 10 6. وغادي تبقى لنا 3 وهي اللي غادي تبقى لنا هنا. فهاد البونيس 3 وهي اللي غادي يبقى لنا. وغادي يطيح العشرة هنا وغادي يبقى لنا بونيس ديال 3 وهي. هادشي اخوتي كله راه غير التبرزيط ديال لي كومونتير، وراه تيبان لي غادي نحيد لي كومونتير. غادي نستغناو على لي كومونتير لحقاش اخوتي راه دخلوا شي مبرزيطين. تتكون غادي بغيتي تلعب لعبه تتولي لاعب لعبه اخرى، تصدق بيوس وقيس معك عباد الله. السبب لي كومونتير الخاويين. والله ما خوتي غادي نحاولوا نحيدو كاع هاد لي كومونتير، وغادي نبقاو نحطو اللعب ديك الساعه ديالنا. واللي بغى يلعب اخوتي مرحبا به، اللي ما بغاش يلعب راه عطا الله لي سيت يقلب على السيت اللي يعجبو، اللي تيحط ليه العيودان ويلعبهم. بالنسبه لكانتي ديال اليوم اخوتي راه هما 4 حاطهم لكم في البرونوستيك. 5 10 7 6. الربعة راه حيدناه من هادو. واللي تقارب براسي ولعب الطريز ما عنديش، ما حطوش برونوستيك الطريز اخوتي. حط انا شي برونوستيك فيه الطريز هانتوما. ما حطش الطريز انا برونوستيك كاع. ولعبوا 14 ما حطوش برونوستيك وصدقت لعبوا الجوج. قلت لكم قتلتو لكم هو الواحد وصدقت لعبوا. مازال 3 11 عندي ما جاتش. ولان التخربيق ديال بنادم هو اللي تيخربق لك اللعب، تيخربق لك كلشي. ها لا باز عندنا صحيحه وخليناها كيف تنشوفوا مجموعين اخوتي. ها هما كاملهم هنا. ها السيس، ها السانك، ها الكات، ها السبعة، وغادي خصهم كرون فافوري هو العشرة. وعندنا 3 11. هادو راه ما حاطينهمش، ما حاطين 8 و14. هما غادي نحيدوهم، ما حاطينهمش هنايا في الفيديو تشوفوا. غادي نديرو غير لهادو هكا. وراه غادي يبقاو لنا هاد العيودان هادو: 1 2 3 4 5 6. ونزيدوهم العشرة 7 العيودان. راه كاين ديزوردر جما ب7 ديال العيودان. دوماج. نشوفو اخوتي كان تيتغدى. عندنا كورسة ديال اتلي لو 28 10 2020. كوردا ديالها اغوش 16 بارطون. ديبار مع الوحدة و55 دقيقة. كرون بيست 2700 متر. 49,000 أورو. 16 بارطون. عندنا لو ان الكسندر ابريفار داير ساتيام في الكورسة الاخرى ديالتو. المسافة ديالها 2200 مع 16 بارطون، غادي نلوحو سانكيام. لو دو داير سيزيام في الكورسة الاخرى ديالتو. 2875 مع 15 بارطون. وراه تيبقى خوتي لو دو راه مزيان. لو تروا فرونك نيفار تروازيام في الكورسة الاخرى. المسافة ديالها
2550 مع 15 بارطون. تيبقى له 3 خوتي راه مزيان. بالنسبة لو 4 نقول با فيميل دو 10 كاتريام الكورسة الاخرى في المونتي في 2875 وغادي نلوحوها 5 لو 5 دومان فيميل 7 دايرة الكورسة الاخرى ديالها 0 2725 مع 6 بارطون. تيبقى لو 5 مزيان ودرنا ليها خوتي وي. لو 6 لو كادوك 7 كورسة الاخرى مال دو 9 2700 الكورسة الاخرى دايرة مع 6 بارطون في 2700 وتيبقى لو 8 لو 6 اخوتي راه مزيان. لو 7 الكورسة الاخرى دايرة في 2850 مع 15 بارطون. روغير مال دو 7 دير 8 وتيبقى لو 7 اخوتي راه مزيان. وهاد الكورسة هادي راه فيها العيودان مزيانين كامل هما اخوتي راه مزيان. عندنا لو 8 دير 4 في الكورسة الاخرى دروكس تيبقى مزيان في 2850 مع 11 بارطون. لو 9 غادي نلوحوها اخوتي 5 دير الكورسة الاخرى ديالتو في 2550 مع 15 بارطون. بوبو دير فيها بروميير راه تيبقى لو 9 اخوتي مزيان اخوتي. لو 9 راه نقدروا نلعبوها اخوتي راه تيبقى مزيان. ها هو درت ليه 5 ولكن غادي نلعبو في لاباز. ها هو اخوتي في لاباز هاد لو 9 راه تيبقى مزيان. الجوكر اللي راكب عليه راه مزيان. بوبو لو 10 غادي نقتل لكم اخوتي لو 10 ولكن راه ديجا داير في 2700 جاي في هاد المسافه هادي كان تيجي فيها وراه تيبقى لو 10 اخوتي مزيان. لوحيه في السلم 5 بلاص نجي في الكورسه الاخرى 0 في 4400 مع 18 بارطون. لوحوه 5 بلاص راه تيبقى مزيان. لو 11 راه هو لا باز ديال الكورسه غدا. جون ميشيل بازير 3100 الكورسه الاخرى مع 6 بارطون جي 0 وراه غدا غادي يجي ان شاء الله في لاكان. لو 12 5 بلاص موتير 5 في الكورسه الاخرى في 3100 مع 6 بارطون غادي نلوحوه 5. لو 13 اخوتي راه غادي نقتلو ليكم ما غاديش يكون غدا في الكورسه ديال الاخرى 9 2300 مع 14 بارطون. 14 تيبقى مزيان. دير 4 في الكورسه الاخرى بارير 2850 مع 15 بارطون. ولو 15 تا هو راه تيبقى في لاباز اخوتي غادي نلعبوه في لاباز. لو 15 إيريك رافان 0 في المونتي في الكورسه الاخرى في 2175 مع 15 بارطون. و لو 16 اخوتي 5 بلاص 2300 الكورسه الاخرى ديالها دوزيام مع 14 بارطون. و لا باز اللي عندنا ديال غدا ان شاء الله راه غادي نبازيو اخوتي بهاد اللعبه. بالنسبه اللي وي تشوفوه هما هادو اللي حاط هنا ها هما تتشوفوهم. ولا باز هي هادي الجيم لي غانيون بلاصه غادي نلعبو 11 اكس. والتيرسي غادي نلعبو فيه 11 4 اكس توتال. الكوارتي غادي نلعبو فيه 11 4 كوارتي غادي نلعبو فيه 11 4 15 اكس توتال. كانتي 11 4 15 12 و 11 4 15 3 و 11 4 15 9 اكس توتال. واللي بغى يزيد وحده غادي يزيدها بالويت 11 4 15.